بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله تعالى على النبي الكريم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم قاتل الكفرة الذين يجحدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك ويقاتلون أولياءك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، واخذل أعداءهم اليهود والنصارى والمشركين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم، وخالف بين كلمتهم، وامحو آثارهم واقطع دابرهم، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر.